هنعمل النهاردة فاهيتا فراخ مكسيكي رهيبة لذيذة وريحتها تجنن وكمان صحية لانها كلها على بعضها 4 معالق زيت زيتون، يعني هندلع الدايت. يلا بينا نخش على تتبيلة الفراخ. عندي نص معلقة صغيرة من الملح، وعشان الفاهيتا بتحب اطعمة كتير مختلفة هنحط نص معلقة من الثوم البودر، ونص معلقة من الزعتر، ونص معلقة من الفلفل الاسود، وزيهم من البابريكا المدخنة. استخدمت المدخنة عشان تديها طعم الشوي، ومعلقتين كبار من زيت الزيتون، وعشان كمان انا بحبها سبايسي فحطيت هريسة شطة. طبعا لو ما عندكيش بابريكا مدخنة استخدمي العادية، ولو مش بتحبيها سبايسي ما تحطيش هريسة الشطة. هقلب المكونات دي كلها مع بعض، وهجيب عندي صدور الدجاج اللي انا مجهزاها، ريحتها خطيرة. هنجيب صدور الدجاج، عندي صدرين كاملين. في ناس بتحب تقطعها شرايح قبل التسوية، بس انا بحب الطريقة دي احسن، بتخلي الفراخ اكتر جوسي. هدهنهم بالتتبيلة كويس، وافضل امسج للصدور كويس عشان تشرب التتبيلة بتاعتها، وهحطها ساعة في التلاجة. هغطيها واسيبها ساعة في التلاجة. الطريقة دي جميلة جدا جدا بجد. هندخلها ساعة التلاجة، وبعد كده نطلعها. لازم نطلعها قبل ما نجهزها في الطاسة بشوية. في طاسة سخنة حطيت حوالي معلقتين كبار زيت زيتون، ونزلت عليهم بالصدور. طبعا وقت سوى الفراخ بيبقى على حسب حجمها. انا حطيتها على كل جنب حوالي 3 دقايق. هنا خدت لون الشوي، رحت مقلباها. اول ما تلاقيها خدت لون الشوي تروحي مقلبة. طلعتها بقى وسبتها تبرد كده على جنب عشان اعرف اقطعها، وبدأت ان انا اجهز الخضار. الفاهيتا بتبقى جميلة جدا لما بيبقى فيها الفلفل الوانه كتيرة، بتخليها شكلها مبهج. فانا استخدمت الاربع الوان، احمر وبرتقالي واخضر والاصفر، وقطعتهم شرايح طويلة عشان تبقى شكلها جميلة برضو، بتبقى احلى من القطع الصغيرة. وعندي بصلاية صغيرة، يعني صغيرة قوي يعني وسط كده، قطعتها برضو جوانح وحطيتها معاهم. عندي الفراخ هنا كانت خلاص بردت، بدأت اقطعها شرايح طويلة برضو عشان يبقى كلهم شبه بعض، يبقى شكلها جميلة قوي. يعني نص كيلو الفراخ عليه حوالي نص كيلو من الخضار. في نفس الطاسة اللي انا حمرت فيها الفراخ وفضلت اقلب. يبان ان هي شكلها كتير الخضار، بس مجرد ما هيستوي هيطرى ويقل حجمه لمدة 5 دقايق كده، لحد ما نحس ان هو فعلا طرى وقل حجمه. هنحط بقى الفراخ ونقلبهم مع بعض كويس لحد ما الفراخ برضو تحس انها استوت كده وخدت لون معانا. شايفين شكلها؟ تقدري تقدميها كده. في ناس بتعصر عليها ليمون من على الوش، برضو الليمون بيديها مزازة. لو انت حابة تعصري عليها ليمون ممكن تاكليها مع رز او مع مكرونة او تعمليها سندوتشات، لذيذة جدا. انا حطيتها في شرايح توست زي سندوتش كده، شرايح توست اسمر. دايت بقى وكده يعني. ما تنسوش تعملوا لايك على الفيسبوك، وسبسكرايب على اليوتيوب، وفولو على الانستجرام والتيك توك. كان الاذان بقى أذن. كل سنة وانتم طيبين.